السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب وأنت الواحد الأحد، أنت الكريم وأنت الفرد والصمد، أنت العظيم وأنت الله خالقنا، وللخلائق منك العون والمدد. بسم الله الرحمن الرحيم. حبايب قلب طلاب الصف الثالث الثانوي، كل سنة وأنتم طيبين ومتجمعين عن سيدنا رسول الله إن شاء الله. طالع معاكم النهارده عم الناس في يونت 3 ورافعين شعار باذن الله وبفضل الله الوحده كلها. حبايب قلبي نحل كل افكارها ونشرحها كمان شرح تفصيلي. مستعد عزيزي؟ يلا بينا، ليتس جيت ستارتد. شغالين النهارده بسم الله الرحمن الرحيم. يونت 3 الوحده الثالثه. الوحده الثالثه يا عم الناس بتحكي بكل بساطه على اكتر من موضوع. الموضوع الاول بيحكي عن حاجه اسمها deduction يعني بكل بساطه الاستنتاج. والموضوع اللي بعده بكل بساطه بيحكي عن حاجه اسمها الاحتماليه. والموضوع اللي بعده بيحكي عن النصيحه في المضارع، وبيحكي كمان على الندم والعتاب اللي هو blame and regret in the past بكل بساطه في الماضي. فاحنا هنمشي بيت باي بيت، ستيب باي ستيب، حته بحته، خطوه بخطوه، ونمسك اول موضوع نفرمه وندعكه الا وهو الديدكشن، الاستنتاج. يلا بينا يا صديقي. يبقى اول حاجه هنتكلم عليها اسمها ديدكشن. ديدكشن يا عزيزي بكل بساطه الاستنتاج. تعالى يا صاحبي اظبط لك القاعده دي. سمي الله، صلي على رسول الله. اولا اي قاعده هناخدها في الوحده دي موجوده بكل بساطه في البريزنت وموجوده بكل بساطه في الباست، بس سكه ودغري بكل بساطه نفهم فكرتها ونشوف الدنيا رايحه فين وجايه منين. انا دلوقتي بقول حاجه اسمها استنتاج. يعني ايه استنتاج؟ يعني يا عم الناس انا بخمن حاجه نتيجه بكل بساطه دليل معين. مش فاهم يا ارشدوك؟ اول ما اكلم حضرتك واقول لك مثلا علي دائما بيطلع الاول، علي دائما بيطلع الاول، هو اكيد بيذاكر بجد، هو اكيد بيذاكر بجد. شايف كلمه اكيد دي اسمها بكل بساطه استنتاج. طيب اول ما اجي اتكلم واقول لك علي موجود في المكتب دلوقتي، علي موجود في المكتب دلوقتي، هو مستحيل او لا يمكن يكون في النادي، هو مستحيل او لا يمكن يكون في النادي. شايف كلمه مستحيل او لا يمكن؟ ده اسمه استنتاج. يبقى الاستنتاج في اللغه الانجليزيه ازاي تقول اكيد، ازاي تقول لا يمكن، ازاي تقول اكيد، ازاي تقول لا يمكن. طيب الكلام ده هناخده فين بقى؟ هناخده في البريزنت في المضارع، وهناخده في الباست في الماضي. فتعالى يا صديقي نمسك الاستنتاج بكل بساطه فيها المضارع البريزنت يا عم الناس. اول حاجه بسم الله الرحمن الرحيم. حضرتك احنا هنعمل رسمه جميله كده بكل بساطه نفهم منها اكتر واكتر. لو انا عاوز اقول اكيد بكل بساطه يا عم الناس الحاجه بتحصل، لو عاوز اقول اكيد فانا سكه ودغري بستخدم فاعل بالشكل ده لو جملتي اكتف مبنيه للمعلوم وبعدها حاجه اسمها ماست بالشكل ده، وبعدها يا صديقي بكل بساطه انفينيتيف بالشكل ده. او ممكن بكل بساطه استخدم اوبجكت اللي هو المفعول لو جمله باسيف، بعده بتيجي حاجه اسمها ماست، بعد كده يا صديقي اللي هو verb to be بيكون بالشكل ده، وبعد كده التصريف التالي. يا عم الارشدوك انت عامل ايه؟ حبيبي انا عامل معادله اها بكل بساطه معناها اكيد، وعامل معادله اها هي برضو معناها اكيد. بس الفكره بكل بساطه ما بين الاولى والثانيه ان الاولى بادئه بسبجكت، بادئه بفاعل بيقوم بالفعل، اما الثانيه مفعول يقع عليه الفعل، وهما الاثنين يا صاحبي بكل بساطه بمعنى اكيد. طيب لو عاوز اقول بقى لا يمكن، او لو حابب يا حبيب قلبي تترجمها مثلا مستحيل، مستحيل الحاجه بتحصل، هتعمل ايه بقى؟ اوعى تقول لي مصنت دي يا عم الناس اهي سكه ودغري معناها ما ينفعش. دي بتاعت بكل بساطه الزام يا عم الناس وضروره، لكن ما تنفعش هنا. هنا بقى هستخدم حاجه اسمها كاونت بالشكل ده، وهجيب وراها الانفينيتيف لو انا بكل بساطه جايب قدامها سبجكت. طب سكه ودغري لو في مفعول بقى فحضرتك هتجيب لي حاجه اسمها كاونت اها، وتجيب لي حاجه اسمها بي، وتجيب لي بكل بساطه التصريف التاني. خلي بالك يا صديقي مفيش مبني للمجهول في الانجليزي من غير فيرب تو بي وتصريف ثالث وراه، فيرب تو بي وتصريف ثالث وراه. فسكه ودغري بكل بساطه ادي المعادله الثانيه. طب يا عم الارشدوك انا هعمل ايه؟ انت دلوقتي بكل بساطه قاعده الاستنتاج قائمه على كلمه اكيد، قائمه على كلمه لا يمكن. فاكيد اسمها ماست والانفينيتيف، او لو كانت الجمله باسيف تبقى ماست بي والثالث. لا يمكن كانت والانفينيتيف، او لو الجمله مجهول كان بي والثالث. طب الاسئله تيجي ازاي بقى؟ فهمنا يا عم الارشدوك الاسئله تيجي ازاي. اقول لك بمنتهى البساطه، دخلت الامتحان يا صديقي ولقيت الجمله بتقول لك كده، بص كده، علي ماله علي بقى؟ قال لي always علي دائما، بص كده comes first.
علي دائما بيجي الاول، بيطلع الاول. بص كده، هي نقط نقط نقط، وادي بكل بساطه كلمه ستادي مثلا، وادي كلمه هارد بهذا الشكل. بص يا حبيب قلبي، يا ترى بقى في السؤال ده هتختار لي بكل بساطه كانت بهذا الشكل؟ يا ترى في السؤال ده هتختار لي ماي بهذا الشكل؟ يا ترى حبيب قلبي هتختار لي بكل بساطه ماست بهذا الشكل؟ يا ترى حبيب قلبي هتختار لي بكل بساطه ماست بيه بهذا الشكل؟ بمنتهى البساطه يا حبي، تعالى بكل بساطه نمسك السؤال. استاذ محمد، هو السؤال بيقول ايه يا استاذ محمد؟ بيقول لك علي دائما يطلع الاول، هو ايه بكل بساطه يذاكر بجد؟ علي دائما يطلع الاول، هو اكيد بيذاكر بجد، هو اكيد بيذاكر بجد، هو اكيد بيذاكر بجد. انت عاوز اكيد. طب انزل معايا بقى واحفظ الترجمه دي. كانت دي معناها لا يمكن، ماي دي معناها ربما، هنشرحها بعد شويه. ماست دي معناها اكيد، وماست دي معناها بكل بساطه اكيد. انا وانت عاوزين اكيد. علي بيذاكر بجد فهو اكيد، او علي بيطلع الاول فهو اكيد بيذاكر بجد. طب فين كلمه اكيد يا قلبي؟ اكيد لا ينفع بكل بساطه، دي ما هتنفعش، وماي دي بكل بساطه ما تنفعش. ادي اكيد وادي اكيد. اكيد في فرق، سكه ودغري بكل بساطه ما ينفعش هما الاثنين يا عم الناس يكونوا بمعنى اكيد. اقول لك طب ايه الفرق دي وايه الفرق ما بين دي؟ دي بكل بساطه معلوم، حلو خالص، ودي كان ناقصها الثالث كده وتبقى حاجه اسمها مجهول. طب وانا هحل ازاي؟ اطلع امسك الهي. الهي ده بكل بساطه فاعل مش مفعول، هو اللي بيذاكر بجد، هو الفاعل. فسكه ودغري يا صديقي يبقى اجابتنا ماست بالشكل ده، ودي بكل بساطه خطا. وبرضه ماست بي خطا، لان انت هنا ما عندكش ستادد، ما عندكش الثالث، انت هنا عندك مصدر الفعل، فسكه ودغري تبقى ماست. يبقى ده يا صديقي بكل بساطه الاستنتاج في المضارع. الاستنتاج في المضارع، ازاي تقول اكيد، ازاي تقول لا يمكن، ازاي تقول اكيد، ازاي تقول لا يمكن، او ممكن تمسك الترجمه دي مستحيل، يعني لا يمكن او مستحيل اللي يريحك اهو. او طب يا صديقي عشان تقول اكيد، فاعل ماست مصدر، فاعل ماست مصدر، فاعل ماست مصدر، او مفعول ماست به والثالث، مفعول ماست به والثالث. طب يا حبيبي عاوز تقول لا يمكن، فاعل كانت مصدر، فاعل كانت مصدر، او مفعول كانت به والثالث، مفعول كانت به والثالث. الكلام ده كله في البريزنت، لسه هنروح دلوقتي للباست، هنروح للماضي. الكلام ده في المضارع. طيب تعالى يا صديقي بسم الله الرحمن الرحيم ونكتب كده. بص كده، الاستنتاج، بص كده صاحبي، في الماضي. يعني ايه يا ارشدوك؟ يعني حبيب قلبي في معادله ثانيه بكل بساطه دلوقتي لازم نكون عارفينها. ايه هي بقى؟ بص، لو عاوز اقول اكيد، بص كده، الحاجه حصلت في الماضي. ولو عاوز اقول بكل بساطه لا يمكن الحاجه تكون حصلت، او مستحيل الحاجه تكون حصلت. هعمل ايه؟ حبيبي انت هنا هتجيب لي السبجكت فاعل، وتجيب لي ماست اللي كانت معانا بدري، بس عشان تبقى في الماضي بقى وتقول لي اكيد الحاجه حصلت لازم وراها هاف، وطالما جبت هاف هات لي الثالث بهذا الشكل. كده جملتك بكل بساطه معلومه. طب يا حبيب قلبي لو عندنا مفعول اوبجكت بقى، هات لي برضه ماست يا استاذ محمد، وبعد ماست يا استاذ محمد هات لي حاجه اسمها هاف عشان احنا في الماضي، وتجيب لي حاجه اسمها بين او ممكن تقول عليها بام عادي، وبعد كده بكل بساطه التصريف الثالث. ادي شكل بكل بساطه الباسيف. طب ماشي يا استاذ، هنا بقى هتستخدم لي حاجه اسمها كانت بالشكل ده، ووراها بكل بساطه هاف والثالث يمشي الحال. او ممكن بكل بساطه عم الناس تكون couldn't، صح، ممكن تكون couldn't، صح، هاف والثالث. ادي يا صاحبي بكل بساطه الشكل، بس هنا طبعا هات لي فاعل بهذا الشكل ده. طيب لو عندنا بكل بساطه بقى مفعول، عندنا مفعول، بص يا صديقي، تنفع تجيب لي كانت بالشكل ده اها، وتنفع تجيب لي اختها couldn't، اي واحده فيهم بالشكل ده. بعد كده يا صديقي هتجيب لي حاجه اسمها هاف، بعد كده هتجيب لي حاجه اسمها بين، وبعد كده تجيب لي التصريف الثالث. دول يا صاحبي بكل بساطه قصه الماضي. طب والله العظيم تمام يا استاذ محمد، هم دول معناهم اكيد الحاجه حصلت؟ ايوه. وهنا يا استاذ محمد اكيد الحاجه ما حصلتش؟ اكيد الحاجه ما حصلتش بالظبط كده يا عم الناس. طب يا استاذ محمد بعد اذن حضرتك ممكن تدينا مثال بس عشان نترجم مع حضرتك يا ارشدوك؟ اقول لك حاضر، تعالى ناخد مثال. بص يا صاحبي، دخلت بكل بساطه ولقيت الجمله بتقول لك كده مثلا، بص بسم الله الرحمن الرحيم، ادي بكل بساطه his اهو، his father يعني بكل بساطه ابوه. left يعني ترك، left a lot of money، ترك بكل بساطه فلوس كتير. بص كده يا صاحبي، هي يعني هو، نقط بكل بساطه بهذا الشكل، سكه ودغري بكل بساطه عم الناس بور بهذا الشكل.
طيب على منتهى البساطه يا ارشدوك، عاوزين نحل بقى ونشوف الدنيا. بص يا صاحبي، هتختار لي بكل بساطه must be ولا هتختار لي بكل بساطه عم الناس can't سكه ودغري بكل بساطه مثلا can't have can't have بكل بساطه been بهذا الشكل، ولا سكه ودغري بكل بساطه can't be بالشكل ده، ولا سكه ودغري بكل بساطه عم الناس must have بهذا الشكل. طيب بمنتهى البساطه كده تعال نشوف الجمله بتقول ايه. His father يعني بكل بساطه ابوها left a lot of money ترك له كثير من الاموال. He not poor هو ايه يكون فقير. طب يا قلبي ما ابوه ترك له فلوس كتير، هو لا يمكن يكون فقير، هو مستحيل يكون فقير. طب بالراحه، ماست معناها ايه؟ معناها اكيد، فاكيد دي انا مش عاوزها. كانت معناها ايه؟ لا يمكن، سكه ودغري ماشي. كانت معناها ايه؟ لا يمكن بهذا الشكل. طب دي بكل بساطه معناها ايه؟ معناها اكيد. طيب انا عاوز اقول هو لا يمكن يكون فقير، فحضرتك دي بره الليله، فحضرتك بكل بساطه دي بره الليله عشان معناهم اكيد. طيب عندك can't have been وعندك can't be، ايه الفرق؟ قال لي دي بكل بساطه يا عم الناس ماضي، ودي بكل بساطه يا عم الناس مضارع. استاذنك جاب لك الاثنين ماضي ومضارع، اطلع شوف زمن الجمله، اطلع شوف زمن الجمله. His father left ده زمان ماضي، يبقى بكل بساطه المضارع ده ما ينفعناش. left دي الماضي من leave فسكه ودغري بكل بساطه تبقى اجابتي كده. يبقى والده ترك له فلوس كتيره، هو مستحيل، هو لا يمكن يكون فقير. هيدا هو يا صديقي الا وهو الاستنتاج. نلمه انا وانت قبل ما نروح لاي موضوع تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الاستنتاج ازاي تقول اكيد، ازاي تقول لا يمكن. طيب هناخد الاستنتاج في المضارع هيبقى ازاي؟ فاعل ماست مصدر، فاعل ماست مصدر. طب لو جملتك باسيف، مفعول ماست به والثالث، مفعول ماست به والثالث. طيب عاوز تقول لا يمكن في المضارع، فاعل كانت مصدر، فاعل كانت مصدر، فاعل كانت مصدر. طب عاوز بكل بساطه لا يمكن والجمله باسيف، مفعول كانت به والثالث، مفعول كانت به والثالث. ده في البريزنت. طيب في الباست اللي هو وراي ده، في الباست عاوز تقول اكيد الحاجه حصلت، اكيد الحاجه حصلت وجملتك ماضي وفي يعني في اشاره للماضي. حضرتك سكه ودغري هتقول كده فاعل must have والثالث، فاعل must have والثالث، او مفعول must have been والثالث، مفعول must have been والثالث. ركز في كلمه بكل بساطه بين عشان تقول لك ان احنا مجهول واحنا في الباست. طيب عاوز تقول لا يمكن الحاجه حصلت، لا يمكن الحاجه حصلت، مستحيل تكون الحاجه حصلت. فاعل كانت او couldn't، كانت او couldn't، كانت او couldn't، اي واحده. have والثالث، have والثالث. بكل بساطه فاعل كانت هاف والثالث، او فاعل couldn't have والثالث. ده بكل بساطه لو الجمله معلوم. طب الجمله بس مفعول can't have been والثالث، او مفعول couldn't have been والثالث. طب يا استاذ محمد في حاجه ثانيه عاوز تقولها حضرتك؟ اقول لك ايوه، في اشارات تقول لي لازم تختار في الجمله بكل بساطه استنتاج، سواء must سواء can't. ايه بكل بساطه الاشارات دي؟ اقول لك تعالى بكل بساطه نشوفها مع بعضينا. بص يا حبيب قلبي، علامات اهي بكل بساطه لو انا لقيتها في الجمله، في الجمله تدل على الاستنتاج بكل بساطه القوي. يعني ايه استنتاج قوي؟ يعني حبيب قلبي ازاي بكل بساطه تقول اكيد او لا يمكن. انا عاوز كلمه اكيد او عاوز كلمه لا يمكن. اكيد must، لا يمكن can't. اكيد must، لا يمكن can't. هيدا هو. ايه العلامات دي؟ قال لي لو لقيت لي بكل بساطه كلمه I feel sure يعني سكه ودغري انا متاكد. او لو لقيت لي كلمه بكل بساطه I am sure برضو معناها انا متاكد. او لو لقيت لي certain بالشكل ده، او لو لقيت لي بكل بساطه certainly بهذا الشكل، او بكل بساطه يا حبايب قلبي لو انت لقيت بكل بساطه definitely يعني بالتحديد يا عم الناس. كل الكلام ده حضرتك سكه ودغري بكل بساطه بيدل لك على استنتاج قوي، استنتاج قوي. او ممكن بكل بساطه لو لقيت كلمه اسمها impossible سكه ودغري بكل بساطه يا عم الناس. وهكذا لقيت جمله من دول فكر في اكيد، فكر في لا يمكن. اكيد معناها must، لا يمكن معناها can't. طيب ارشدوك حاجه تانية عاوز تقولها؟ اقول لك احنا كده خلصنا بكل بساطه الاستنتاج، ودي بكل بساطه قصته يا عم الناس. تعالى احل لك كام سؤال كده بكل بساطه يظبطوا الدنيا قبل ما نروح نكمل، وبكل بساطه نروح للاحتماليه. يلا بينا.
يلا بينا. عزيزي تعال نحل انا وانت الاسئله دول يا عم الناس عشان نظبط بكل بساطه دنيتنا على الاستنتاج. السؤال الاول بيقول لي ايه؟ هي نقط بي ال هو ايه يكون مريض؟ He is at school now. هو في المدرسه دلوقتي. طب هو اكيد يكون مريض هو في المدرسه دلوقتي، ولا هو لا يمكن يكون مريض ده هو في المدرسه دلوقتي؟ والله يا استاذ محمد انا بكل بساطه شايف لا يمكن، وهي فعلا الاجابه لا يمكن. طيب لا يمكن او مستحيل ترجمتها ايه بقى؟ او سكه ودغري ايه اللي هتناسبها؟ ماست دي معناها اكيد ما تنفعش، ادي دي لا يمكن خليها، ماست اكيد ما تنفعش، لا يمكن بكل بساطه خليها. اسال نفسك كده في اللجنه، هو كانت دي ايه الفرق ما بينها وما بين كانت هاف؟ كانت هاف انت بكل بساطه في الباست، اما كانت وحدها فانت في البريزنت. طيب سكه ودغري انت بكل بساطه عندك ناو فبتدل على البريزنت، واصلا ما ينفعش تختار لي كانت هاف لان كانت هاف عاوزه الثالث وانت عندك بي ما عندكش بكل بساطه الثالث، فيبقى كانت كده وادي بكل بساطه اجابتك. طيب سؤال رقم 2، ذا ويندوز اللي هي بكل بساطه الشبابيك ار بيوتيفول تكون بكل بساطه جميله. ذاي وزي دي عايده على الشبابيك، نقط كليند. طيب الشبابيك جميله انها ايه؟ منظفه، انها اكيد نظفت، اكيد نظفت. فسكه ودغري بكل بساطه يا عم الناس انا هنا عاوز كلمه اكيد. طب فين كلمه اكيد يا محترم؟ بكل بساطه دي معناها اكيد اهي، كانت معناها لا يمكن بالشكل ده، ماست بي معناها اكيد اهي، بكل بساطه كانت لا يمكن بالشكل ده، يبقى طير لا يمكن طير لا يمكن، انا عاوز اكيد او اكيد. طب سكه ودغري ايه الفرق ما بينهم؟ دي يا حبايب قلبي بكل بساطه معلوم، ودي يا حبايب قلبي بكل بساطه مجهول. اسال جملتك انت معلومه ولا مجهوله؟ الشبابيك تكون نظيفه انها ايه؟ تنظف، اكيد حد نظفها، مش معقوله الشبابيك بتنظف نفسها. فسكه ودغري دي تبقى اوبجكت مفعول. طب انا عاوز حاجه تدل على المفعول او المجهوله يا ارشدوك، اقول لك ماست بي يا قلبي، اما ماست وحدها سكه ودغري ما تنفعش. طيب بسم الله. وبرضه في اجابه ثاني، يعني انت عندك ماست هنا عاوز انفينيتيف، فسكه ودغري انت هنا عندك الثالث، طب الثالث يبقى ماست بي وتبقى الجمله باسيف. هي نقط بي ا دكتور، هو ايه يكون دكتور؟ هي از examining a patient. طيب هو ايه يكون دكتور؟ ده هو بيفحص المريض، يبقى هو اكيد يكون دكتور، انا عاوز كلمه اكيد. طب فين يا قلبي بكل بساطه اكيد؟ must معناها اكيد، اوكي، can't معناها لا يمكن ما تنفعش، mustn't معناها ما ينفعش، ودي بكل بساطه مش تبع درسنا، دي تبع درس الالزام. سكه ودغري must have برضه معناها اكيد. طب يا استاذ محمد انا طلعوا اتنين معايا بكل بساطه بمعنى اكيد، اسال نفسك ايه الفرق؟ must والمصدر يبقى انت في المضارع، must have والثالث يبقى انت في الماضي. طب يا استاذ محمد انا عندي المصدر اهو يا استاذ محمد، بيه يا استاذ محمد، يبقى must يا قلبي، لان must have عاوزه بكل بساطه التصريف الثالث وراها، فسكه ودغري دي بره الليله. طيب he نقط an old officer، هو ايه؟ ضابط كبير. he is a marshal، مارشال ده بكل بساطه جنرال يا حبايب قلبي، رتبه كده بكل بساطه بتبقى في الجيش. طب هنا بيقول لك he is a marshal، وجايب لي ايه بقى في الاختيارات؟ is يعني يكون، be طبعا دي بكل بساطه ما ينفعش، must be اكيد بكل بساطه، وكانت لا يمكن، ودي بكل بساطه معناها يكون. بص بقى يا صاحبي، في فرق ما بين بكل بساطه يا عم الناس he is an old officer، وفي فرق ما بين he must be an old officer. يعني ايه؟ كانت دي اول حاجه مش هنفكر فيها، اجابتي يا is يا must be، is يا must be. طب انت هتختار ايه يا ارشدوك؟ انا هختار is. طب ليه يا ارشدوك؟ عشان ده مش استنتاج، ده انا متاكد من الحاجه. الجمله الثانيه بيقول لك ايه؟ ده هو مارشال، هو يكون مارشال، فهنا متاكد. يعني تعالى اشرحها لك بطريقه ابسط. بص كده، اول ما اجي اقول لك مثلا علي، بص كده يا صاحبي is a doctor اهي بالشكل ده، وعلي بص كده بص كده must be a doctor. ايه الفرق ما بين الجملتين؟ الجمله الاولانيه علي يكون دكتور، ده انا متاكد هنا بنسبه 100%، 100%. ليه؟ لانه مستخدم از اللي هو فعل يكون. تمام يا حبيبي؟ طيب انزل الثانيه بقى، علي ماست بي، ماست بي دي معناها علي اكيد دكتور، اكيد دكتور. فهنا ممكن تكون بكل بساطه في نسبه شك يا عم الناس، في نسبه بكل بساطه اخفاق يا عم الناس، ممكن ما يكونش دكتور يا عم الناس، فنقدر نقول ان دي 98%. لكن اللي فوق يا صاحبي 100%. يبقى اول ما اقول علي از ا دكتور ده بنسبه 100%، علي ماست بي ا دكتور ده بنسبه 98%. طب هنا الجمله الثانيه بيقول لك ايه؟ هو مارشال، هو مارشال، يبقى اكيد ضابط كبير.
هو مارشال يبقى اكيد ضابط كبير، واكيد هنا بكل بساطه عم الناس معناها يكون ضابط كبير كمان، مش اللي هو بكل بساطه ماست بي، لا دي بكل بساطه عم الناس لو جايبها لي مع فيرب تو بي وانا متاكد اختار فيرب تو بي. ده يا صاحبي بكل بساطه درس الاستنتاج وازاي حضرتك بكل بساطه تحل عليه. طيب تعالى بقى يا صديقي بكل بساطه نتكلم على حاجه ثانيه اسمها الاحتماليه. سم الله كده، صلي على رسول الله. الاحتماليه يا عم الناس في الوحده دي يعني حضرتك ازاي تقول ربما. ربما. طب يا استاذ محمد هنقولها ازاي؟ حضرتك هتقولها بكل بساطه في المضارع وهتقولها بكل بساطه في الماضي. مش فاهم يا ارشدوك؟ يعني مثلا لو مسكنا الاحتماليه في المضارع هتبقى ازاي بقى؟ سم الله صلي على رسول الله. حضرتك هنطلع فرع كده ونطلع فرع كده. لو عند حضرتك فاعل في الجمله فاحنا هنجيب وراه يا اما ماي يمشي الحال، يا اما مايت برضه يمشي الحال، يا اما بكل بساطه كود يمشي الحال. اي واحده من الثلاثه. وبعدهم يا حبايب قلبي بكل بساطه بنجيب الانفينيتيف. فسكه ودغري دي بكل بساطه يا عم الناس الاحتماليه ربما في المضارع. اما بقى لو الجمله بتاعتك باسيف يعني جملتك بكل بساطه مبقى بمفعول فحضرتك هتجيب لي ماي يمشي الحال، او هتجيب لي بكل بساطه مايت برضه يمشي الحال، او هتجيب لي بكل بساطه كود يمشي الحال. بس استاذنك هتجيب لي بعد كده فيرب تو بي وتجيب لي التصريف الثالث. بص مفيش مبني للمجهول من غير فيرب تو بي وتصريف ثالث. طب ارشدوك ممكن مثال؟ ممكن مثال بس عشان نفهم الدنيا رايحه فين وجايه منين. اقول لك يلا يا صاحبي بكل بساطه ناخد مثال. دخلت في الامتحان بكل بساطه لقيت كده بكل بساطه وي يعني نحن. نحن ايه بقى؟ نقط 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 بهذا الشكل. نحن نقط بهذا الشكل بكل بساطه بسم الله الرحمن الرحيم جو تو ذا ذو يعني نذهب لحديقه الحيوان. بص صاحبي وي بكل بساطه مثلا we haven't decided yet يعني احنا لسه ما قررناش. طيب حبيب قلبي حضرتك هنا سكه ودغري هتختار لي must. حبيب قلبي حضرتك هنا هتختار لي بكل بساطه can't. حبيب قلبي بكل بساطه هنا هتختار لي مثلا may بهذا الشكل. حبيب قلبي هتجيب لي هنا بكل بساطه may be بهذا الشكل. ادي يا صاحبي بكل بساطه شكل الاسئله. احنا ايه نذهب لحديقه الحيوان؟ احنا ايه نذهب لحديقه الحيوان؟ احنا لسه ما قررناش بعد. احنا لسه ما قررناش بعد. يبقى احنا ربما عشان حضرتك لسه ما قررتش فانا عاوز كلمه ربما. طب ماست دي بكل بساطه معناها اكيد فيبقى ما تلزمنيش الكلمه دي. كانت دي معناها بكل بساطه لا يمكن تحفظهم لي كده يا عم الناس. ماي دي معناها ربما وماي بي بكل بساطه معناها ربما. فاستاذنك يبقى دي طارت يبقى دي طارت. احنا ربما نروح حديقه الحيوان احنا لسه ما قررناش. طب انه ربما فيهم؟ اسال نفسك ايه الفرق. ماي دي بكل بساطه معلوم وجايه في زمن المضارع ولازم وراها انفينيتيف. اما ماي بي بالشكل ده مجهول ولازم وراها بكل بساطه التصريف الثالث. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. هنا الوي بكل بساطه فاعل احنا اللي هنذهب. احنا اللي هنذهب فسكه ودغري تبقى ماي بالشكل ده وماي بي المجهول ما تنفعش. ده يا صديقي بكل بساطه شكل الاسئله على الاحتماليه في المضارع. احفظها كده معايا. فاعل ماي مايت كود. فاعل ماي ماي كود والمصدر. مفعول ماي مايت كود به والثالث. مفعول ماي مايت كود به والثالث. هيدا هو. طيب لو حضرتك بقى بكل بساطه في الباست بص كده الاحتماليه في الماضي هتبقى ازاي بقى ارشدوك؟ بص يا صاحبي لو الاحتماليه بقى بكل بساطه عم الناس بسم الله الرحمن الرحيم في الماضي هتعمل ايه بقى؟ قال لي يا صاحبي لو الاحتماليه في الماضي فانا هجيب لي فاعل بالشكل ده وبعده يا عم الناس يا اما اجيب ماي يمشي الحال، يا اما اجيب مايت برضه يمشي الحال، يا اما اجيب حاجه اسمها كوت يمشي الحال، بعدهم هاف وهجيب التصريف الثالث. دايما الماضي بكل بساطه مع الافعال الناقصه حبيب قلبي هاف والثالث هاف والثالث. طيب بسم الله الرحمن الرحيم لو الجمله بكل بساطه باسيف يعني بادئه بمفعول بالشكل ده هات لي ماي يمشي الحال، هات لي كود يمشي الحال، هات لي بكل بساطه مايت برضه يمشي الحال. سكه ودغري بسم الله الرحمن الرحيم بعدها حاجه اسمها هاف بعدها حاجه اسمها بن بعدها ثالث بهذا الشكل يا عم الناس وسكه ودغري بهذه الطريقه. طب كلهم معناهم ايه؟ ربما الحاجه حصلت بكل بساطه في الماضي. طب يا ارشدوك سؤال بعد اذن حضرتك كده بكل بساطه عشان افهم اكتر. اقول لك تعالى يا صديقي ناخد سؤال. بسم الله الرحمن الرحيم وي يعني نحن. نحن ايه بقى؟ بسم الله الرحمن الرحيم وي نقط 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 gone to the zoo اهو حديقه الحيوان. سكه ودغري بكل بساطه we didn't بكل بساطه decide
decide بهذا الشكل. سمي الله كده، صلي على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرتك هنا في الاختيارات سكه ودغري بسم الله الرحمن الرحيم هتختار لي مثلا ماي اهي بالشكل ده، هتختار لي بكل بساطه ماي هاف اهي، هتختار لي بكل بساطه ماي هاف بين اهي سكه ودغري بكل بساطه، ولا هتختار لي بكل بساطه مايت اهي. بص يا صاحبي، we not gone to the zoo. احنا ايه؟ نذهب لحديقه الحيوان. we didn't decide. احنا لسه ما قررناش. طب حضرتك سكه ودغري هنا انا عاوز كلمه ربما. مع الاسف يا صديقي كلهم معناهم ربما. دي ربما اهي، ودي بكل بساطه ربما، ودي بكل بساطه ربما، وكذلك دي بكل بساطه ربما. اسال نفسك ايه الفرق؟ ربما بكل بساطه اللي هي مي بالشكل ده عاوزه مصدر، وانت هنا في زمن بكل بساطه المضارع. طب انا ما عنديش المصدر يا استاذ، ده انا عندي بكل بساطه التصريف الثالث، وعندي ضد بتدل على الماضي يا استاذ، فالمضارع ده مش هيمشي معانا. عندي may have دي بكل بساطه ماضي، وmay have been برضه ماضي، بس دي يا صاحبي بكل بساطه معلوم، ودي يا صاحبي بكل بساطه مجهول. روح لفاعل الجمله. نحن دي فاعل ولا مفعول؟ لا ده نحن، احنا اللي بنذهب، احنا اللي هنقوم بالفعل. دي يا فاعل، فسكه ودغري بكل بساطه يبقى المجهول بره الليله، وسكه ودغري تبقى بكل بساطه الجمله we may have gone to the zoo we didn't decide. هيدا هو، احنا ربما نذهب لحديقه الحيوان، احنا لسه ما قررناش. طب يا استاذ محمد، هو في علامات تدل بكل بساطه يا استاذ محمد على الاحتماليه؟ اقول لك لو لقيت بكل بساطه يا عم الناس كلمه مثلا I am اهو، مثلا I am not sure، انا مش متاكد، يبقى انت هنا في الاحتماليه. او ممكن اقول لك perhaps يعني ربما، يبقى انت كده في الاحتماليه. او حاجه اسمها may وفاصله p بالشكل ده، انت هنا في الاحتماليه. معلش لازم يبقوا لازقين في بعض. ماي بكل بساطه اهو يا صاحبي، وادي بي بالشكل ده. او ممكن بكل بساطه تلاقي كلمه اسمها probably من المحتمل، او حاجه اسمها likely من المتوقع او المحتمل. او ممكن بكل بساطه يا عم الناس بكل بساطه I have no idea يعني ما عنديش فكره، او evidence ما عنديش بكل بساطه دليل. ممكن يا صاحبي بكل بساطه كلمه اسمها possible يعني من الممكن. ممكن يا صاحبي بكل بساطه I don't think يعني لا اعتقد. او ممكن بكل بساطه believe لا اعتقد. او ممكن يا صديقي بكل بساطه I suppose انا افترض. كل الحاجات دي بتقول لك ان انت احتمالك ضعيف، وبتقول لك ان انت في كلمه ربما، في كلمه الاحتماليه. فشوف زمنك انت بريزنت ولا باست، وبكل بساطه توكل على الله واختار. طيب ارشدك في حاجه تانية عاوز تقولها؟ اقول لك ايوه. بص يا صديقي، سمي الله كده، صلي على رسول الله. هنروح لحاجه اسمها بكل بساطه بسم الله الرحمن الرحيم شوت اهي بالشكل ده، شوت بهذا الشكل. والنفي بتاعها حاجه اسمها shouldn't بهذا الشكل. طيب اختها بقى حاجه اسمها ought to بالشكل ده، وحاجه اسمها ought not to بهذا الشكل. كلهم يا صديقي بيجي وراهم infinitive، وكلهم يا صديقي شغالين مع اي فاعل سواء مفرد سواء جمع. شايف بكل بساطه اللي انا عامله ده كله؟ يا ارشدوك، ايه قصته بقى؟ سمي الله، صلي على رسول الله. should يجب ان، shouldn't لا يجب ان، ought to يجب ان، ought not to لا يجب ان. دي الترجمه بتاعتهم، واعتقد ان كل الطلبه عارفه كده. طب هنستخدمهم امتى؟ ايه استخداماتهم في الوحده؟ قال لي سكه ودغري هتستخدمهم في حاجه اسمها suggestion يعني بكل بساطه الاقتراح. لو انت عاوز تعمل اقتراح. استاذ محمد، طب اعمل اقتراح ازاي؟ اقول لحضرتك مثلا we should go to the cinema يعني هيا بنا نروح الى السينما. او ممكن اقول لحضرتك مثلا بسم الله الرحمن الرحيم we ought to مثلا go to the zoo نذهب لحديقه الحيوان. فانا كده بكل بساطه عملت اقتراح. ممكن نستخدمهم في حاجه اسمها advice يعني بكل بساطه النصيحه. يعني ايه؟ انصح حد واقول له you should study hard يجب ان انت تذاكر بقوه. طب يا صديقي ممكن كمان بكل بساطه تستخدمهم في opinion اللي هو بكل بساطه الراي. طب تيجي ازاي في الراي؟ اقول لك علي is clever at math. علي يكون شاطر في الرياضيات. علي is clever at math. سكه ودغري he should study engineering.
انا شايف ان هو لازم يدرس هندسه، انا شايف ان هو لازم يدرس هندسه. فسكه ودغري should shouldn't ought to ought not to كلهم معناهم يجب ان او لا يجب ان. وسكه ودغري بيستخدم في السجستشن، في الادفايس، وكذلك الاوبينيون. بس الكلام ده صديقي بكل بساطه في البريزنت اللي هو بكل بساطه المضارع. طيب خد بالك يا صاحبي، في حاجه اسمها بكل بساطه بدائل شوت. يعني ممكن في الامتحان بكل بساطه ما تلاقيش شوت. طب ماشي يا استاذ محمد، ما ممكن لو ما لقيتش شوت هستخدم بكل بساطه اوتو. اقول لك تمام، حلو خالص. زود عليهم بقى، في حاجه اسمها فاعل تجيبه كده وتجيب لي حاجه اسمها هاد بيتر. هاد بيتر من المستحسن ان، ويجي وراها بكل بساطه انفينيتيف كده. او ممكن يا صديقي تستخدم تعبير مثلا if I were you. if I were you لو انا كنت مكانك I would، انا سكه ودغري كنت عملت. برضو التعبير ده بيستخدم يا حبايب قلبي في النصيحه. ده بالنسبه للنصيحه بكل بساطه في المضارع. طيب في حاجه ثانيه يا ارشدوك، اهم بقى حاجه في الوحده بقى، اهم حاجه بكل بساطه او اهم جزئيه في الوحده. ايه هي بقى؟ قال لي سكه ودغري حاجه اسمها blame اللي هو الندم and regret. الندم والعتاب. blame دي معناها العتاب، وريجرات دي معناها الندم. ايه يا ارشدوك ده يا ارشدوك؟ بص يا قلبي، تعالى افهمها لك واظبطها لك. سمي الله، صلي على رسول الله، وحد الله. blame and regret، الندم والعتاب. اولا اسال نفسك، هو الندم والعتاب ده بيكون في المضارع ولا في المستقبل ولا في الماضي؟ فبديهي يا صديقي بكل بساطه الاجابه هتكون في الماضي. انا بندم على حاجات عملتها في الماضي، انا بعاتب حد قدامي على حاجات عملها في الماضي. طب سكه ودغري هنعمل ازاي بقى الندم والعتاب؟ قال لي حضرتك هتستخدم حاجه اسمها الشوط. بص كده، هاف والتالت بالشكل ده، او ممكن اختها ought بالشكل ده to have والتالت. حلو قوي. سكه ودغري بقى بكل بساطه معناهم ايه؟ بص يا كبير، بص يا كبير، كلام الملخصات يقول لك كده: كان من المفترض ان تفعل. بص يا صاحبي، ولكنك لم تفعل، يعني الحاجه ما عملتهاش. طب حلو قوي. ما سكه ودغري بدل الترجمه دي بكل بساطه ممكن نترجمها باسلوب ابسط واشيك. ايه راي حضرتك نترجمها انا وانت؟ يا ريتني عملت. وتبقى الحاجه دي بكل بساطه ايجابيه. يا ريتني عملت الواجب بتاعي امبارح، يا ريتني بكل بساطه رحت النادي امبارح، يا ريتني لعبت رياضه فما كانش وزني زاد. كل الحاجات دي اسمها يا ريتني. طب اللي جيت هي في السؤال يبقى يا ريته راح النادي امبارح، يا ريته فعل بكل بساطه واجباته امبارح، يا ريته بكل بساطه اهتم بنفسه. طب اللي جيت شي يبقى يا ريتها عملت. طب اللي جيت يا ريتنا عملنا. طب لو الجيت زاي في السؤال يا ريتهم عملوا. وتبقى فكره السؤال ايجابيه. يعني بدل الترجمه بكل بساطه الفظيعه دي كان من المفترض ان يفعل ولكنه لم يفعل، لا فكك، هي بكل بساطه ممكن نترجمها يا ريتني عملت الحاجه دي. طيب لو الحاجه دي سلبيه يبقى يا ريتك ما عملتهاش، يبقى shouldn't بالشكل ده اها، have والتالت بالشكل ده. او ممكن بكل بساطه حاجه اسمها ought not to have والتالت. ايه يا ارشدوك ده معناه ايه؟ بص يا كبير، بص يا كبير، كلام المدرسين وكلام الملخصات يقول لك كده: لم يكن من المفترض، بص يا صاحبي كده، ان يفعل ولكنه فعل. طب تنامنا احنا بقى بكل بساطه باللغه العاميه. بص يا صديقي، يا ريتني، بص كده ما عملتش. يعني ايه يا ارشدوك؟ يعني بكل بساطه فكك من جو الملخصات ده والكلام اللي هو بكل بساطه اللي يلخبط ده، واحفظ كده بالراحه على نفسك وحفظها كده: should have والتالت، ought to have والتالت، يا ريتني عملت الحاجه. يا ريتني عملت الحاجه وتبقى الحاجه كمان ايجابيه. طب shouldn't have والتالت، ought not to have والتالت، يا ريتني ما عملتش الحاجه. يا ريتني ما عملتش الحاجه. وامسك السؤال، انت فكره ايجابيه يبقى يا ريتك عملتها، انت فكره سلبيه يبقى يا ريتك ما عملتهاش. تعال اديك مثال عشان افهمك. بص يا صاحبي، دخلت بكل بساطه في الامتحان، لقيت السؤال بيقول لك ايه بقى؟ بكل بساطه بسم الله الرحمن الرحيم: اي يعني انا نقط، وادي كلمه اسمها shouted دي معناها يزعق. I نقط shouted at بكل بساطة my sister أنا زعقت لأختي yesterday بالأمس. بص صاحبي، she يعني هي، was scared هي بكل بساطة خافت. يا ترى يا صديقي بكل بساطة هتختار لي should بهذا الشكل، هتختار لي بكل بساطة must بهذا الشكل، هتختار لي بكل بساطة should
have بهذا الشكل هتختار لي بكل بساطه shouldn't have. مثلا اهي shouldn't have بهذا الشكل. سمي الله، صلي على رسول الله، وحد الله. دخلت لقيت سؤال زي كده، انا هتصرف ازاي؟ انا ايه زعقت لاختي امبارح وهي خافت. يا استاذ محمد، اول حاجه يا استاذ محمد انا مش هختار شوط. ليه؟ لان شوط معناها يجب ان، وشوط دي بكل بساطه عاوزه انفينيتيف، وانا ما عنديش انفينيتيف، ده انا عندي التصريف الثالث، فسكه ودغري دي بره الليله. ماست نفس الحكايه بره الليله يا استاذ محمد، عشان عاوزه المصدر يا استاذ محمد، ما ينفعش يجي وراها الثالث مباشره. سكه ودغري بسم الله الرحمن الرحيم. طلع معاك شود هاف، دي بكل بساطه ترجمها كده يا ريتني، يا ريتني عملت. طيب شودنت هاف اللي هي يا ريتني، يا ريتني ما عملتش. بدل كلام الملخصات، كان من المفترض ان يفعل ولكنه لم يفعل، لم يكن من المفترض ان يفعل ولكنه فعل، وايه قال ايه عايزين ياخدوه. لا يا صديقي، يا ريتني عملت، يا ريتني ما عملتش، يا ريتني عملت، يا ريتني ما عملتش. بسم الله الرحمن الرحيم. سمي الله كده، صلي على رسول الله. انا زعقت الاخت امبارح وهي خافت. انا يا ريتني زعقت الاخت امبارح فهي خافت، ولا يا ريتني ما زعقتش لاختي البت خافت؟ لا، يا ريتني ما زعقتش لاختي، لان هنا الفكره سلبيه، يبقى يا ريتك ما عملتهاش، فتبقى اجابتك يا صاحبي شودنت هاف. اما شود هاف فدي بكل بساطه بره الليله. ده يا صديقي بكل بساطه الندم والعتاب، وتاخد بالك منها. اخر حاجه في الوحده بقى، وسكه ودغري معلش دي جايبه بين السطور كده وجايب عليها اسئله في المعاصر، فاحنا برضو لازم نعرفها. ايه هي؟ قال لي في حاجه اسمها بكل بساطه كود هاف والتالت. انا مديها لحضرتك ان معناها ربما اهي، بكل بساطه ربما الحاجه حصلت، بص كده في الماضي، في الماضي انا مديها لك كده. ماشي يا ارشدوك، الدنيا تمام، فعلا انت مديها لي كده. زود المعنى الجميل ده، بص يا صاحبي معناها ايه تاني. بص كان يقدر يعمل حاجة ولكنه فعل شيء آخر. يا نهار اسود عليا وعلى سنين السوداء. يعني إيه يا أرشدوكا؟ يعني حبيب قلبي كان يقدر يعمل حاجة ولكنه فعل شيء آخر. إزاي؟ أنا كنت أقدر أسافر بالقطار ولكني سافرت بالسيارة. أنا كنت أقدر أقتل علي ولكني قتلت محمود. أنا كنت أقدر أروح النادي ولكني رحت حديقة الحيوان. فحضرتك هنا بكل بساطة هتلاقي في جملتين، جملة حضرتك حاجة كنت تقدر تعملها ولكنك في الجملة الثانية عملت حاجة مختلفة تماما. طيب تمام يا أرشدوك، أستأذنك بقى سكة ودغري بكل بساطة اديني مثال. اقول لحضرتك بسم الله الرحمن الرحيم. هناخد مثال على دي لان دي كده كده احنا شرحناها في الشرح. بسم الله الرحمن الرحيم. اول ما اقول لك مثلا علي، بص كده يا صاحبي، نقط بهذا الشكل. ترافلت يعني سافر تو أليكس الى الاسكندريه باي ترين but he went ولكنه هو ذهب by car، وهكذا. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرتك هنا بكل بساطه هتبقى should حضرتك هنا هتبقى بكل بساطه could have حضرتك هنا بكل بساطه هتختار لي couldn't have حضرتك هنا هتقول لي بكل بساطه must. سكه ودغري تعالى نحل السؤال ده. علي ايه سافر لاسكندريه بالقطار ولكن كان يقدر يسافر بكل بساطه بالسياره. يعني ايه يا استاذ محمد؟ يعني حبيب قلبي هنا بكل بساطه اول حاجه شد ما تنفعش، شد دي عاوزه مصدر، وانت هنا عندك بكل بساطه الثالث، فاول حاجه دي مستبعده، ماست مستبعده عاوزه مصدر، معايا دي ومعايا دي. بكل بساطه حبيب قلبي دي معناها كنت اقدر اعمل حاجه ولكني عملت حاجه ثانيه. سكه ودغري الاخيره بقى مستحيل الحاجه حصلت، مستحيل، بص كده، الحاجه حصلت، فدي مش هتنفع من حيث السياق. علي مستحيل يسافر لاسكندريه بالقطار ولكن سافر بالسياره، لا بكل بساطه دي مش هتنفع من حيث السياق. علي كان يقدر يسافر الى اسكندريه بالقطار ولكنه ذهب بالسياره، دي بكل بساطه كنت اقدر اعمل حاجه ولكني عملت حاجه مختلفه. سمي الله، صلي على رسول الله، وحد الله. دي بكل بساطه الوحده الثالثه بكل افكارها يا صديقي، وبكل بساطه تريكاتها. مش ناقص بس غير ان انا وانت بكل بساطه نحلوا لنا كام سؤال كده نثبت معلوماتنا من ملخصنا الجميل. يلا عزيزي، يلا بكل بساطه نتوكل على الله. الاسئله يلا طلع ملخصك، يلا نروح نحل.
عزيزي صفحة 134 يا عم الناس في الملخص بتاعنا 134. سكة ودغري يا صاحبي بكل بساطة طلعها ويلا نحل مع بعضينا. He not be a doctor. I feel sure. I feel sure دي بكل بساطة معناها أنا متأكد. كلمة أنا متأكد دي فتخلي مايتي بره الليلة. مايتي دي بكل بساطة معناها ربما، وربما دي بكل بساطة حبيب قلبي ما تنفعش. طيب عندي must بكل بساطة معناها أكيد، وعندي can't معناها لا يمكن. وهنا يا حبايب قلبي بكل بساطه الجمله مش موضحه، يعني ممكن اقول هو اكيد دكتور انا متاكد، هو لا يمكن يكون دكتور انا متاكد. فهنا مفيش تكمله للجمله، ففي الحاله دي الاثنين ينفعوا، فانا هختار A and B. طيب سؤال رقم بكل بساطه 2. هي نقط بي ا دكتور، هو ايه يكون دكتور؟ بص كده I have no idea، انا ما عنديش فكره، انا ما عنديش فكره، يبقى انا هنا عاوز كلمه ربما. طيب سكه ودغري دي معناها اكيد، سكه ودغري معناها دي لا يمكن، لا يمكن، ربما، ربما، وايه اند بي. طيب هو اكيد يكون دكتور انا ما عنديش فكره؟ لا. هو لا يمكن يكون دكتور انا ما عنديش فكره؟ لا. اول ما تقول لا بكل بساطه كلمه انا ما عنديش فكره يبقى اختار ربما على طول. يعني ايه ربما يا ارشدوك؟ ممكن تبقى might، ممكن تبقى may، ممكن تبقى بكل بساطه could، كلهم معناهم ربما. طيب سؤال بكل بساطه رقم 3. He not be a doctor. He is examining a patient. Patient دي معناها بكل بساطة مريض. هو إيه يكون دكتور؟ هو بيفحص المريض. هو أكيد دكتور. هو مين هيفحص المريض غير الدكتور؟ أكيد دكتور. فتبقى هنا must. أما كانت معناها لا يمكن ما تنفعش، ودي ربما ما تنفعش. طيب سؤال رقم 4. He not be a doctor. هو إيه يكون دكتور؟ He welcomes يعني رحب patients بالمرضى in the receptions في حجرة الاستقبال and make reservations وعمل لهم الحجز. لا هنا يبقى بكل بساطه لا يمكن بقى. ليه يا ارشدوك؟ لان مفيش دكتور بكل بساطه بيرحب بالمرضى وياخد بكل بساطه الحجز منهم في الصاله وبيستقبلهم بكل بساطه في الريسبشن. هنا بكل بساطه ده اكيد الممرض او التمرجي. فهنا بعد اذن حضرتك اكيد دي مش هتنفع، كانت هي اللي هتنفع. هو لا يمكن يكون دكتور، ده هو استقبل المرضى في الريسبشن وعمل لهم الحجوزات، صح كده. اما بكل بساطه ربما برضه مش هتنفع. طب هي نقط ان اولد اوفيسر. اولد اوفيسر يعني هو ضابط كبير. هي از مارشال، هو يكون مارشال يعني عريف في الجيش. طب بسم الله الرحمن الرحيم، هنا انا عاوز بكل بساطه كلمه اكيد او يكون. طب بص بقى ادي يكون اهو وادي اكيد. معلش طير دي كده، معلش طير دي معناها لا يمكن ما ينفعش، ودي معناها بكل بساطه ربما ما ينفعش. هو ايه يكون ضابط كبير؟ ده هو مارشال، ده هو مارشال. هنا بقى مش استنتاج، انا متاكد ان هو مارشال، يعني بنسبه 100% ان هو بكل بساطه عريف. فانا هختار از هنا، مش هختار بكل بساطه must be. وسؤال رخم لو جالك ده. طيب هي نقط ان اولد اوفيسر، هو ايه يكون ضابط كبير؟ all other officer، بكل بساطه الضباط الاخرين salute نقط هم يعني حيوه. هنا بقى مش اكيد، يعني بكل بساطه ما ينفعش اقول هو يكون ضابط كبير، ده استنتاج. ليه يا ارشدوك؟ لان سكه ودغري بسم الله الرحمن الرحيم بيقول لك كل الضباط حيوه تحيه كبيره، فانا مش متاكد بنسبه 100%. فانا لو اخترت از دي 100%، لا يا صاحبي مش عاوزها. بدري اخترت 100% لان هنا كان في از هنا، فانا هنا متاكد هنا. لكن هنا انا هختار ماست بي، هو اكيد ضابط كبير لان كل الضباط التانيين حيوه، لكن لا يمكن ما تنفعش وربما ما تنفعش. طيب نكمل مع بعضينا. طبعا ادي الشرح الموجود بكل بساطه في الملخص يا عمنا. يلا بينا ناخد بكل بساطه سؤال رقم 1. صفحه رقم كام دي؟ طلع يا عزيزي بكل بساطه صفحه رقم 135. 135. سم الله، صلي على رسول الله، وحد الله. رودينا always come first. رودينا دايما بتيجي بكل بساطه الاولى. she not be careful، هي ايه بكل بساطه ماهره، هي اكيد ماهره، فاكيد بكل بساطه يا عم الناس must. دي معناها لا يمكن، احفظ معايا، ودي معناها ربما بكل بساطه، ودي معناها ربما، فما تنفعش. هي دايما بتطلع الاولى، هي اكيد شاطره، صح جدا. رودينا always comes first. رودينا بكل بساطه دائما تطلع الاولى. هي ايه كسوله، انا هنا عاوز بكل بساطه لا يمكن تكون كسوله. كلمه لا يمكن دي اكيد ما تنفعش، دي لا يمكن هي صح، دي ربما ودي ربما. فيبقى بكل بساطه رودينا دائما تطلع الاولى، هي لا يمكن تكون كسوله، صح جدا. It is possible، من الممكن that he is out، انه بكل بساطه خرج. he not be at home. طب يا حبيب قلبي مش انا شايف كلمه possible؟ يا استاذ شايف كلمه possible.
possible معناها ممكن. تشوفها اختار كلمة ربما، أنا هنا عاوز ربما، فمعلش ربما دي تنفع وربما دي تنفع، دي بكل بساطة معناها ربما ودي معناها ربما، لكن دي أكيد ما تنفعش، إجابتك A and B. تمام؟ يمشي الحال. طيب سكة ودغري بكل بساطة سؤال رقم 4. It is impossible. impossible دي أول ما أشوفها أدور على أكيد أو أدور على لا يمكن، يعني يا must يا can't. إنه من المستحيل that he is out، إن هو يكون بره. he not be at home، هو إيه يكون في المنزل. طب ربما دي بره الليلة، ربما دي بره الليلة، يبقى سكة ودغري must هو أكيد في المنزل. من المستحيل إن هو يكون بره، هو أكيد في المنزل. صح جدا. طيب I can smell my mother's delicious food. She must not lunch. بص يا صاحبي، أنا أستطيع إني أشم ريحة الطعام بتاع والدتي، هي أكيد نقط لانش، عاوز أقول هي أكيد بتحضر الطعام. طب بص أنا بعد مصدر عاوز مصدر، فسكة ودغري بي دي فيها مصدر، خليها لي، دي فيها اسم مش مصدر، دي تو والمصدر ما تنفعش، أدي مصدر. بص يا صاحبي، السؤال ده سؤال رخم، وسكه ودغري بكل بساطه جايبه المعاصر، فمعلش كان المفروض بكل بساطه يجيب واحده من الاثنين. يعني ايه يا استاذ محمد؟ يعني حضرتك بكل بساطه دي تنفع ودي الاقرب ودي الاصح، اما دكايه فبرضه تنفع لان مصدر وراها مصدر. بس اسمع من اخوك، بكل بساطه انا استطيع ان اشم بكل بساطه رائحه طعام والدتي، هي اكيد مستمره في الطبخ، هو مش في ريحه للطعام، مش في ريحه، فسكه ودغري ريحه الطعام دي مستمره ان هي في الطبخ، فانا هختار الصيغه المستمره بي وبعد كده الفيرب مضاف له اي ان جي، بس كان الافضل ما يكونش جاب دي معاها، فدي اقوى من بريبير وحدها. طيب سؤال رقم 6. he has a large villa، هو لديه فيلا كبيره. he not a lot of money، هو ايه؟ فلوس كتير. يبقى هو اكيد بيكسب فلوس كتير، earn هنا بكل بساطه يكسب، يبقى انا عاوز اكيد. طب كانت دي معناها لا يمكن، mustn't دي معناها ما ينفعش، must learn هي الاجابه، وmight دي ما تنفعش. هو عنده فيلا كبيره فهو اكيد بيكسب اموال كتيره. طبعا امال الفيلا دي جابها منين؟ نكمل مع بعض يا قلبي، نكمل مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال ناخد بكل بساطه صفحه رقم 137. شديده الصفحه دي. بص يا صاحبي، لين looked happy، لين يبدو عليها ان هي سعيده. she not some good news، يعني بعض الاخبار الجيده. طيب هي يبدو عليها سعيده، هي اكيد سمعت اخبار جيده. انا عاوز كلمه بكل بساطه اكيد، اكيد سمعت اخبار جيده. طب فين كلمه اكيد يا استاذ محمد؟ ادي ماست اكيد، ماست اكيد، كانت دي ما ينفعش، وكانت دي بكل بساطه ما ينفعش. طب يا استاذ محمد هنعمل ايه؟ بص يا قلبي، ايه الفرق ما بين must hear و must have heard؟ دي بكل بساطه مضارع اها، ودي بكل بساطه ماضي. must have والثالث دي ماضي. طب وانا هعمل ايه؟ بص كده يا صاحبي، ادي الفعل في الماضي اهو، ادي الفعل في الماضي، فاجابتك تبقى دي يا صاحبي. وصلت؟ تمام الامور؟ نحل كده. طب لين looked annoyed، annoyed يعني منزعجه، لين يبدو عليها ان هي منزعجه. she not any good news، يبقى هي لا يمكن تكون سمعت اخبار جيده. لين looked annoyed، لين يبدو عليها ان هي بكل بساطه منزعجه، هي لا يمكن تكون سمعت اخبار جيده. لا يمكن. طب فين لا يمكن؟ دي اكيد ما تنفعش، دي اكيد ما ينفعش، ادي لا يمكن وادي لا يمكن. اسال نفسك ايه الفرق؟ دي بكل بساطه لا يمكن بس احنا زمن مضارع، ودي لا يمكن بس احنا زمن بكل بساطه ماضي. طب اطلع شوف الجمله. بسم الله الرحمن الرحيم. لوكد يا استاذ اهي ماضي، يبقى بكل بساطه can't have heard. صح. The car no longer breaks down، السيارة لم تعد تتعطل. My father taken it to the mechanics، أكيد بابا خدها بكل بساطة للميكانيكي. السيارة لم تعد تتعطل، بابا اكيد خدها للميكانيكي. طب فين كلمه اكيد؟ ادي اكيد، ادي لا يمكن بره الليله، ادي اكيد، ادي لا يمكن بره الليله. طب يلا يا ورشدك بقى شوف لنا بكل بساطه الدنيا هتبقى ازاي. اقول لك يا صاحبي بسم الله الرحمن الرحيم، سكه ودغري، ايه الفرق ما بين دي وايه الفرق ما بين دي؟ دي مجهول، تمام، ودي بكل بساطه معلوم. انا قلت مجهول عشان فيها كلمه بين هنا، فمعلش والدي ده هو اللي اخذ السياره، والدي ده فاعل، فما هختارش مجهول يا صاحبي، هختار بكل بساطه اللي هو الفاعل مبني للمعلوم. عارف لو كانت هنا كلمه سياره كنت اخترت بكل بساطه دي. طب تعالى شوف السؤال اللي تحته. بص يا قلبي بسم الله الرحمن الرحيم. The car no longer، السياره لم تعد breaks down تتعطل at دي عايده على السياره، جملتك هنا مجهول. at not taken to the mechanic، هي اكيد اخذت للميكانيكي، اكيد اخذت للميكانيكي. طب معلش يبقى دي لا يمكن بره الليله، دي لا يمكن بره الليله، دي معلوم ما تنفعش، هتبقى اكيد اخذت. صح كده.
مجهول. طيب the car is still، السيارة ما زالت breaks down، تتعطل، السيارة ما زالت تتعطل. so often، مرات عديدة. my father not taken it to the mechanic، والدي لا يمكن يكون خدها للميكانيكي. ليه؟ السيارة ما زالت تتعطل كثيرا، والدي لا يمكن يكون أخذها للميكانيكي، لا يمكن يكون أخذها لأنها بتتعطل، فأنا عاوز كلمة لا يمكن، دي بره الليلة، دي لا يمكن، دي بره الليلة، دي لا يمكن. طب ايه الفرق ما بين الاثنين؟ دي بكل بساطة يا عم الناس بسم الله الرحمن الرحيم معلوم، صح، ودي بكل بساطة مجهول، صح. عندك مين؟ فازر، الفازر ده فاعل، يبقى هي دي، ودي بكل بساطة المجهول بره الليلة. السيارة ما زالت تتعطل كثيرا، هي ايه بكل بساطة؟ للميكانيكي، هي لا يمكن تكون أخذت للميكانيكي. يعني ايه يا أستاذ محمد؟ يعني عاوز كلمة لا يمكن، دي أكيد بره الليلة، دي لا يمكن، دي أكيد بره الليلة، دي لا يمكن. طب بالراحة، مش السيارة دي غير عاقل؟ أيوه، يبقى دي بكل بساطة مفعول، ما بتاخدش نفسها، في حد بياخدها، فتبقى هي الصح، ودي بكل بساطة بره الليلة. I don't think that Rodina did the shopping she not at. طيب سمي الله كده، صلي على رسول الله. اعتقد، او بكل بساطه انا لا اعتقد ان رودينا عملت التسوق. هي ايه؟ نقط ات. طب هو مش جاي لك لا اعتقد، يبقى احنا عاوزين كلمه بكل بساطه ربما. فين يا استاذ محمد كلمه ربما؟ دي ربما، دي لا يمكن ما تنفعش، دي بكل بساطه ربما، ودي لا يمكن ما تنفعش. طب يا استاذ محمد ايه الفرق؟ دي ربما مضارع، ودي ربما بكل بساطه حبيب قلبي ماضي. طب جملتك ايه؟ ده هنا ماضي، فسكه ودغري تختار لي دي. ممكن واحد يقول لي طب ما اي دونت ثينك دي مضارع، اقول لك لا دي مالكش دعوه بيها، احنا بنمسك في الجمله الاساسيه، دي اسمها بكل بساطه افتراضيه، او بكل بساطه تعبير عن الراي، مالناش دعوه بيه، احنا بنمسك في الاساسي. طب يمشي الحال. حاجه ثانيه يا ارشيدوك، اقول لك ايوه يا زوز، انشف يا زوز، تعالى يا زوز، بكل بساطه ناخد شويه الافكار دول. بص يا زوز، على النصيحه دول يا زوز. You not do what is right and fair. انت ايه؟ تفعل ما هو صحيح وعادل، يبقى انت يجب عليك ان تفعل ما هو صحيح وعادل. فين يجب؟ شوط يا قلبي، عشان هنا عندك مصدر، لكن دي معناها لا يجب، كان يستطيع ما تنفعش، والاخيره بكل بساطه ما تنفعش. You not do what upsets me، يعني انت ايه؟ تفعل ما يغضبني، ما يغضبني يا قلبي، لا يجب عليك ان تفعل ما يغضبني. shouldn't، لكن دي بكل بساطه بره الليله. must بكل بساطه ما تنفعش، و could ما ينفعش. طب ليه يا استاذ محمد بكل بساطه should ما تنفعش؟ انت يجب عليك ان تفعل ما يغضبني، المعنى غلط. انت اكيد تفعل ما يغضبني، المعنى غلط. انت ربما تفعل ما يغضبني، لا، انت لا يجب عليك ان تفعل ما يغضبني. طيب سؤال رقم 3. he missed the train، هو فقد القطار. he not up earlier، يعني بكل بساطه يستيقظ مبكرا. هو بكل بساطه يا عم الناس كان مفروض يستيقظ مبكرا، كان مفروض. طب هتبقى ايه يا ارشدوكا؟ بكل بساطه بسم الله الرحمن الرحيم شوت جوت دي مضارع، فما ينفعش تطلع في الجمله عشان عندنا هنا ماضي بره الليله، ودي لا يجب ان يصحى بدري، مش هتنفع، سكه ودغري المعنى غلط. طب ايه يا ارشدوك؟ كان المفروض يصحى بدري، هو فقد القطار، هو كان مفروض عليه يصحى بدري وما صحيش بدري. طيب he missed the train، هو فقد القطار. he not up so late، هو ايه؟ متاخر جدا، هو اكيد صحي متاخر جدا. طب تعال نشوف، دي مش ماضي يبقى دي ما تطلعش، دي مش ماضي يبقى دي ما تطلعش، الاثنين دول مضارع. طب ادي ماضي وادي ماضي، يا استاذ هنعمل ايه بقى؟ هو فقد القطار، هو يا ريته صحي متاخر، لا عشان كلمه متاخر دي بكل بساطه بره الليله، هو اكيد صحي متاخر، اكيد، دي الاقوى يا قلبي، اكيد. طيب ماشي، تعالى يا صاحبي بسم الله الرحمن الرحيم، بكل بساطه ناخد شويه الاسئله دول. طبعا هتلاقي اسئله كتيره، سكه ودغري بسم الله الرحمن الرحيم انزل لك فيديو الحل بتاعها ان شاء الله على المنصه بتاعتنا. You not be very tired after this long journey، يعني انت ايه؟ تكون تعبان جدا سكه ودغري بعد هذه الرحله الطويله. طب مش في رحله طويله وفي تعبان؟ انت اكيد تعبان، انت اكيد. طب فين اكيد؟ دي بكل بساطه ما تنفعش، ادي اكيد، دي يحتاج ما تنفعش، ودي لا يمكن ما تنفعش. She looks very unhappy، هي تبدو غير سعيده. She not have got the job، هي ايه؟ حصلت على وظيفه، هي لا يمكن تكون حصلت على وظيفه، ما هي unhappy غير سعيده، هي تبدو غير سعيده، هي لا يمكن تكون حصلت على وظيفه، لكن دي اكيد حصلت على وظيفه، ربما حصلت على وظيفه، لا يجب ان تحصل على وظيفه، ما تنفعش. The flowers، الورود are dead، اللي في الورود ماتت، الورود ماتت. he not them، هو ايه them؟ وجيب لي فعل ووتر يعني يروي. طب الورود ماتت، هو اكيد ما كانش بيرويهم، او سكه ودور. تعال نشوف بقى بكل بساطه، هو اكيد كان بيرويهم، ما كانتش ماتت.
بكل بساطه هاتوا ووتر، يعني كان لازم يرويهم. طب ما ينفعش بكل بساطه مع مضارع، فسكه ودغري ما تنفعش. طيب بسم الله الرحمن الرحيم، shouldn't have water، يعني سكه ودغري ما كانش المفروض يسقيهم. لا طبعا لا يمكن يكون كان بيسقيهم. ايوه هي دي الاقوى. بص كده، الورود ماتت، هو لم يكن يسقيهم، لم يكن يسقيهم، لا يمكن يكون بيسقيهم. هي دي بكل بساطه رقم دي. he not have died of cancer، هو ايه مات من الكانسر. but we have no evidence، ولكن بكل بساطه ما عندناش دليل. يبقى هو ربما، عشان ما عندناش دليل، ربما على طول في ربما ارشدوك. ادي بكل بساطه ما هي ربما، دي اكيد، دي لا يمكن، دي بكل بساطه يا عم الناس ما ينفعش. سكه ودغري كل التمارين دي يا عم الناس بفضل الله وبكرم الله هننزل لك بكل بساطه الفيديو الحل بتاعها على المنصه بتاعتنا. حبيبي ذاكر وعافر وجاهد واعمل بكل بساطه اللي عليك. ولو انت طالب يوتيوب فيا عم الناس حبينا ان احنا نقدم لحضرتك حاجه محترمه. اما لو طالب السنتر بتاعنا فاحنا داعكينك حل وفرم، ولو طالب المنصه فانت فوق راسنا ومنزلين لك بكل بساطه فيديو حل الواجب كله. حبيبي ذاكر وعافر وجاهد واعمل اللي عليك، وان شاء الله ان الله لا يضيع اجر من احسن عملا. انت احسن العمل وامسك في حلمك وان شاء الله هتحققه. عافر لاخر لحظه.